هذه راسك المساكين الله يشفي المساكين الحمد لله رب العالمين ادي بابا دوما Fatiha kulolimba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد بالمحمد والجود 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 آمين الحمد لله رب العالمين اوكي لا اله الا الله عظيم العليم العظيم mata amma repetitive amma fofo aw بسم الله الرحمن الرحيم العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض لا إله إلا الله عظيم عليم العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض لا إله إلا الله عظيم عليم العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض الحمد لله رب العالمين لقد دومنا ojo come cat cat cinquième attends allez attends بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على موصوف بالإمام مهدي والجود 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 الحمد لله رب العالمين لقد دومنا آمين ok mais ça c'est cinquième cinquième ok adim soum بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على موصوف بالإمام مهدي والجوري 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 ala ka sankura yirana ala ko kay mamadi kanu ko so ala ka aka kole ka sagoy ala ka kalandon ka don ala ka doni no ay ala ko mahdi yara kanu ko so sallallahu alaihi wasallam ala ka do me amin okay okay d'accord daga jagal fatiha ta Ada makan kalau. Okay, ambega jagal Fatiha. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل اللهم صل بالمحمد والجود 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 ربنا أما تسدي المختار ويتمتع حاجة الفترة إله إلا الله لا إله إلا الله أنزل حبلما ليهدني بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أهجت الفسق